السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هنعمل تحلية سهلة وسريعة ومكونات سهلة وان شاء الله تكون موجودة في كل بيت. يلا نبدأ مع بعض الفيديو. كانت معكم ايمان هلال، مطبخ القناة على الفيسبوك وعلى اليوتيوب اكل زمان في مطبخ ايمان. اول حاجة نسمي الله بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. معايا كيلو من اللبن، ومعايا 3 معالق نشا و3 معالق دقيق و4 معالق سكر، والسكر طبعا حسب الرغبة. تمام. معايا هنا نص كوبايه من الميه، قلبت فيهم النشا على الدقيق وحطيت كمان السكر ونقلب كويس جدا. صلي على محمد، صلي على محمد، صلي على محمد. ومعايا هنا كمان قشطه. اللون بتاع النشا ودقيق اغماء شويه عشان السكر ده سكر تموين هو الغامق. وحطيته على اللبن وهو بارد وطلعته كله على النار وبقلب بقى لحد ما اللبن اهو بدأ يغلي ويتقل شويه. فهحط عليه معلقه صغيره كده فانيليا، او ممكن تحطي موارد، بصي ان انت عايزاه، او ممكن تحطي فانيليا سايله. احط كمان معلقتين من القشطه، دي قشطه اللي هي وش اللبن. ما عندكيش بلاش، احطي معلقه زبده. ما عندكيش عندك اللي هي القشطه العلب حطيها. بدا اهوت النشا والدقيق يستوي بقى جميل خالص اهوت كده، بدا يبقبق، يبقى خلاص بدا اهو يستوي وبدا يتقل كمان القوام دوت كده كويس جدا ما شاء الله الله اكبر. حطيت بقى، حضرت هنا الكاسات، اي قصدي البولات، ممكن تحطيه في كاسات. وهحط بقى في كل بوله 3/4 عشان هيسيب الربع التاني، نحط الطبقه التانية ان شاء الله اللي هي الجيلي. احط بس كده 3/4 في كله وامسح بقى الحاجات الزياده وادخله التلاجة يتماسك شويه مع بعض. نصلي بينا على النبي كده عليه الصلاه والسلام، نعمل لايك جميل والاشتراك في القناه عشان يوصل لكم كل جديد. معايا بقى الطبقه التانية، معايا كوبايه سخنه من الجيل من الميه، وحطيت باكو جيلي. ممكن تحطي باكوين جيلي، تحطي كوبايه ونص ميه مغليه، وعليهم نص كوبايه من الميه العاديه الساقعه من الحنفيه عادي، واقلبهم كويس جدا. عايزه تحطي تعملي الخطوه دي على البوتاجاز اللي هي الميه السخنه، اعمليها. انا هو كده داب كويس جدا معايا. طلعت بقى البولات من التلاجة وبدات احط الجيلي كده واحده واحده، الطبقه اللي هي الاخيره. حاولت انا احط مثلا بالمعلقه عشان ما يعملش فقاعات فيها، بس لقيتها كويسه كده زي الفل. هيبقى كده زي ما حضرتك شايفه. دخلته التلاجة وطلعته متماسك كده. تحليه سهله، ضيف جالك كده فجاه ما عندكيش حاجه جاهزه فبتعمليها بسرعه، مش تاخد معاكي وقت. بس شايفين قوامه عامل ازاي؟ حاجه جميله كده ما شاء الله الله اكبر. كده وصلنا لاخر الفيديو. كانت معكم ايمان هلال، مطبخي قناتي على الفيسبوك وعلى اليوتيوب اكل زمان في مطبخ ايمان. دعموني بالاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه